وسهلا ومرحبا بكم في قناة زينب الدريمي. اليوم قررت نشارك معكم واحد الفيديو زوين وسهل التحضير. كما تشوفوا هذه الطريقة، طريقه تشكيل الصندوق بهذا الشكل. كما تشوفوا نتوما كتحصلوا على هذا الشكل بطريقة سهلة وبسيطة باستخدام الكناش، طبعا كناش ابيض وكناش اسود، عجينه السكر وملون ذهبي، يعني باش كتحصلوا على ديك اللمعة وداكشي. تتلصقوا بهذه الطريقة حتى كتكملوا الشكل ديالكم وكتزوقوه بالذهبي، وانتم تحصلتوا على شكل صندوق زوين كما تشوفوا في الفيديو. المهم خليكم تفرجوا على خاطركم. اللي دخل اول مرة القناة ديالي يشترك بها ويفعل الجرس، غنبقى ديما نحط لكم فيديوهات بحال هذا الشكل اللي كتعلق بعجينه السكر او الحلويات او الطبخ. المهم كلشي عندي في القناة ديالي. باي باي، تهلاو ليا في روسكم.